شايفه. لا لا، مش عم شوفه. لا لا. ولا عم بعرف. لا لا. يا no no no. مين هون؟ تي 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 تي. اشتقت لكم. انت هون رحتي؟ شو عم تعملي هون؟ ما انا هون بشتغل after hours. وينه ابو السكسوكه هذا اللي هذا كان؟ كيف في واحد هون كثير. هو بيشتغل بالنهار. بالنهار. جد لما نيجي بالليل كنت عندي. بالنهار ما بنحبه لانه هذا ثقيل كثير. ليه عملكم شيء؟ إيه كثير sauvage. بس هو اشتقت لكم كثير. بس هو في زقجة، شكله حلو في زقجة، عم يعمل في زيارة. اشتقت لكم، شو بدكم؟ صراحة كنا بال pharmacie. ايه. كنا هلا بال pharmacie عم نجيب دواء للزلاعيم. دواء للزلاعيم. ليش شو بكم؟ بلا له زلاعيمنا مش هيك، مش عم نبلع مزبوط. ايه سلامتكم. إيه مجدي عم نبلع مزبوط. انا كمان بتعرفوا؟ انت كمان كمان. ايه ما عطوكم دواء للماس؟ نعم. wow. دواء للماس انا لانه كرمال لانه زلعيمه كمان هيك، اخذت دواء بنصه. عن جد؟ إيه؟ عن جد؟ طب لانه هو قالنا انه ما في عنده غير دواء على ال sirop نشربه شرب. ايه فيكم sirop كرمال انه السعله وهيك. ايه بس هو مش كرمال السعله بس، لانه بس لانه زلاعيم مش عم يعني كل شيء عم ناكله ما عم بفوت مزبوط. نحن صراحة سألناه إذا في منه على تحاميل. ايه اللي له في هذا الدواء هو زيته على التحميله. ايه بس ما التحاميل مش للزلاعيم. انت شو فهمك بهذا الموضوع؟ انا بعرف، عم بقول لكم بتاخذوا ال sirop للسعله وهول الحبوب للماس. عن جد؟ برتبوا الزلاعيم، ايه بصير فيكم تبلعوا. طيب خلص okay، حلو الازرق اللي حطيتيه على عينك. ايه فهمنا خلص. بتعطيني حبه تبعت هيدي الماس؟ ايه ايه اعطينا. هات نجربها please. طيب ليك كثير منيحة. شو؟ طيب ليك بس انت هون عم بتشتغلي بالبيلي ماركت. ايه شو كيف بدها؟ شو كيف بدها جديد؟ بطارية؟ ايه مزبوط. عندك بطاريات؟ ايه عندي بطاريات. شو بدكم؟ في بطاريات المبرومين الصغار وهوديك الرفيع والتخان. لا لا sorry، بدها تبع الاصبع. تبع الاصبع. ايه ما تبع الاصبع في منه رفيع وفي منه تخين. wow اعطينا تشكيله، يلا اعطينا تشكيله. رفيع. بدكم شيء غيره؟ لا sorry ما بدنا شيء غيره. اعطينا اياه. هول العراض. ايه هيدا العراض. wow ايه هيدا الفوق. هول الرفيع. انت عامل لنا تشكيله، احنا بنشوف ايها بيركب على الراديو. ايه مزبوط. ايه مش هنا الراديو، عندنا كذا نوع راديو. ايه بدكم يعني اعملكم تشكيله منه؟ تشكيله منه. okay يلا. يلا ميرسي كثير. ميرسي كثير. شو عاملين اليوم انت؟ انتو شو عاملين؟ يمكن رايحين عنا after بعدين. ولا خذوني معكم. لا لا ما فينا ناخذك معنا. ليه؟ لانه هذه السهرة مش للبنات. هذه خاصة كثير، جاي في لا. ايه جاي في جاي مروان كمان. طيب يلا اسالكم. okay يلا. يلا thanks. ميرسي تيتي. ميرسي. لا لا كيس، لا خلينا هيك. هلا بيفتحوا على الطريق ببلشوا بيحموا بين ايدينا. كيفو؟ مش عارف شوفوا. لا لا لا. طب احكوني ايه بالليل؟ بالليل ما فينا نحكي، نكون مشغولين. انا بطفي cellulaire ي. شو في؟ ماشي دق cellulaire ي. تعال يلا. bye.